بونجور اي بونسوار ا توس اي ا توت. السلام عليكم ازوف الاوان. اليوم قناة مطبخ انيا امير، لاشين يوتيوب كويزين انيا امير تقدم لكم انبوكسينغ دان تليفون سمارت فون بوكو اكس 3 برو. دونك شاومي بوكو اكس 3 برو. هاوليك انا لو كولي استلمناه اليوم. ما شاء الله استلمناه اليوم دو سامدي 8 مي 2021. دونك هذا المنتوج شريناه اترافير لو سيت الي اكسبريس، دونك اترافير بار انترنت، و خلصنا هذا البرودوي بار انترنت لو 2 افريل 2021 ورانا استلمناه اليوم لو 8 مي 2021. دونك راح نديرو لانبوكسينغ تاع الباكي قدامكم كيما راكم تشوفوا. يجي الباكي هكا مغلق، يجي فيرمي. هنا عندنا كاع لي زانفورماسيون بلي فوالا هنا مكتوب بلي سي ان سيلفون، دونك سي ان تيليفون على الانتيريور. هنا كاين المعلومات الخاصه بالانسان اللي شرا، قال نو برينو نيميرو تليفون لادريس لا كومون لا فيل اكسيتيرا. دونك راني خبيتها بسكوتش. وكي تروح تستلم في البوسطه، تروح تستلم هذا الكولي في البوسطه، تخلص قيس برك تدي معك بطاقه التعريف وتخلص قيس. كي يعيطولك في التليفون بيان سور، يعيطولك في التليفون يقول لك راك عندك ان كولي لحقنا، اروح تديه. ومن بعد نوري لكم نديكم من فيديو سبيسيال كيفاش تقوم بتتبع الكولي ديالك بار انترنت. دونك كي تروح البوسطه تخلص قيس لي تامبر هادو برك لي تامبر. دونك هنا عندنا 12120 دينار تاع لي تامبر، خلصنا 120 دينار. في الانبوكسينغ اللي درت لكم افون درنا انبوكسينغ تاع ان تليفون ريدمي نوت 10 برو. دونك شاومي ريدمي نوت 10 برو. هذا كان عندي لي تامبر فيه قيس 13000 خلص 13000. هذا اليوم دار لي تامبر قيس 12000 خلص 12000. دوك نفتحوا امامكم دوكا اون ديريكت اون فا لوفرير وتشوفوا معنا البرودوي تاعنا. نقوم بالفتح. Donc, on peut utiliser soit une pince, soit le couteau. Voilà. Donc, je vous montre كيفاش يجي à l'intérieur. هاوليك. Donc voilà, il est emballé. التليفون تاعنا راه emballé dans هذا الساشي هذا. راك تشوف هذا c'est un sac en plastique. راك تشوفوا il est rempli d'air, il est gonflé en air pour protéger باش يحمي المنتوج نتاعنا باش ما يصرالو حتى ضرر في الترونسبور ايريان ولا بار روت، ولا يعني كي ترونسبورتيوه في الكاميون ولا في الطوموبيل ولا في الطياره ولا منا، هذا بروتيجيه. فوالا راه مغلوق void if removed. فوالا دونك إلي بروتيجي. راح نفتحولو، لازم نفتحو هاد البلاستيك هاد السكوتش هذا. هاهيك فوالا. راح نجبدو البواطة، راح تشوفو معنا اون اكسكلوزيفيتي البوكو اكس 3 برو. هاي ديك العلبة تاعنا بوكو اكس 3 برو فريمون. هاهيك شوفوا. دونك شوفوا معنا هنا مكتوب بوكو اكس 3 برو. في العلبة منا عندنا بوكو اكس 3 برو. هذا ستان بوكو اكس 3 برو كولور ميتال برونز، فيه 8 جيجا درام و 256 جيجا دو روم، معناتها كاباسيتي دو ستوكاج. شوفوا العلبة منا واش مكتوب بوكو اكس 3 برو اون جون with easy access to the Google application you use most. منا ما كان والو، منا كيف بوكو اكس 3 برو. هاوليك
من تحت سي اون جون. دونك راه مغلف الهدف تاعنا هذا، راه مغلف افيك اون كوش دو بلاستيك هنا تري ليجير. اون فا نولفي، نستعمل الموس لو كوتو بور اونفي البلاستيك هذاك. فوالا دونك فوالا هذا نزيدلو منا هذا ونلوبر هكذا منا. فوالا الان نفتح نحول لاكوش تاع بلاستيك هذيك. هذيك العلبه تاعنا شوفوا واش شابه اونوار. هنا علبه نوار مكتوب فيها بوكو اكس 3 برو. في لي كوتي تاني كيف بوكو اكس 3 برو. دونك طري بال بواط. هنا سي لي كاركتيرستيك تاع الاخر. اون فا لوفرير ونشوفوا واش فيه الداخل. بسم الله الله يبارك ما شاء الله. نفتحو راكو ديكور معنا اون ديريكت. هنا شريناه بار انترنت كي كان اون بروموسيون، كي خرج جديد كان اون بروموسيون. هاذيك دوك ما كانوا على الانتيريور. نحطو لابوط هادي على جهه. في الديبيو عندنا هاد لا بتيت فيش اللي فيها ويلكم تو ذا بوكو فاميلي. ثانك يو فور تشوزينغ بوكو. هيلو يو هاف تا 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 سيني كيفين. دونك avec écrit بوكو منا اون جون. لا باتري اون جون à l'intérieur. تري بال كولور. هذيك نحطوها هكذا على جهه. نكملو نفتحو. هاد لابواط هادي الاولى فيها ان تي لونغي منا اللي تقدر تجبدو البواطه هذيك. اللي تجبدو البواطه تاعنا نحطو الاخر نشوفو واش فيها. تفتح بهذه الطريقه. نشوف دو سيت مانيير. هنا عندنا المسمار هذاك، المسمار اللي نجبدو به لابيس تليفونيك. مسمار et à l'intérieur هنا on retrouve dans une pochette. دونك قبل عندنا هاد لي زيتيكات، ماشي ايتيكات on va dire des autocollants بوكو. everything you need nothing you don't. بوكو فوالا شوفوا سي دي زوتوكولون. سي كيك شوز حاجه مليحه. الانسان اللي حاب يستعمل هاد لي زوتوكولون يحطهم كيكو بار يلصقهم. هنا عندنا لي ليفري يوزر جيد بوكو اكس 3 برو. وارونتي كارد. دونك لو جيد ديوتيليزاتور فيه كاع يسبليكي لك كومون يوتيليزي التليفون، كيفاش تريكليه، كيفاش منا، كيفاش تفتحو، كيفاش الاخر. لو جيد ديوتيليزاتور دو كوتي. عندنا دون زين بوشيت. هنا دون زين بوشيت عندنا لونتي شوك. هاوليك لونتي شوك تاع لو تليفون. نحاول لا بوشيت هذيك سي لونتي شوك تاع التليفون. دونك فوالا افيك توجور لا ميم عقليه تاع لونتي شوك تجي هنا البلاستيك من تحت وين عندنا لونطري تاع الشارجور. الكابل هذاك تاع الشارجور اليو اس بي تايب سي. عندك بلاستيك هذه تغلق وتفتح باش كي تحط التليفون في لابوش ولا في المرة كي تكون مرة تحطو في الصاك ولا يا با سافا بروتيجي لونطري تاع اليو اس بي هذاك تايب سي. سافا بروتيجي دو لا بوسيير دي بولوش هذوك تاع اللبسه تاعنا اكسيتيرا. دونك هذا يلي غايتيليزي هذا يبروتيج en silicone. هاوليك il protège le téléphone contre les chocs. كان يتحرك في الارض il est protégé. Bon, on met le téléphone de côté pour l'instant. نولو ليه مع la fin. On met le téléphone de côté et نولو ليه مع la fin. Donc نفتحو نكملو نفتحو الباطة تاعنا واش يجي فيها. نحو هاد الكرتونة هادي اللي من الفوق واش نلقاو هنا ان انتيريور. فوالا عندنا ان شارجور رابيد 33 واط اكسترا اوردينير. هاوليك نحلو هادو الاخر بلاستيك تاع هاد البورتاج هدايا الي شويه كبير مي سي ان شارجور رابيد فاست شارجينغ. هاوليك تاع شاومي سيكل تاع شاومي 33 واط.
يشارجي لكم رابيدمون التليفون تاعكم في نص ساعه. التليفون يصرا شارجي 60%، ميم با ساعه، بارفوا جوكا ساعه يشارجيه لك 100%. هاي لك لونطري تاع اليو اس بي راك تشوف داروها اون اورانج، شاومي داروها لونطري تاع اليو اس بي هنا اون اورانج. هذا سان شارجور اوريجينال فاست شارجينغ 33 وات. لو تليفون تاعنا نذكروا بلي يقبل لا شارج رابيد ا 33 وات افيك لو كابل ديالو. هاوليك لو كابل ديالو، هاوليك نجبدوه نحاول هذا الكرتونه هذه. سي ان كابل كيف يو اس بي دان كوتي، يو اس بي راك تشوفوا اورانج على الانتيريور، ومنا سي اون اونطري يو اس بي تايب سي، تيب سي، تشوفوا اورانج تانيك. هاوليك دونك هنا في الداخل خلاص يا بلو ريان، يا بلو ريان خلاص. دونك اي مانتنون اون ريفيان او برينسيبال اللي هو التليفون نتاعنا. هاوليك ما شاء الله، الله يبارك. او لا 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 ما شاء الله، قنبله قنبله. سي اون فري ريوسيت هذا التليفون. هذا هو راح يدير سوكسي مع كاع اللي يحبوا لي جيمر، اللي يحبوا لي جو سو تليفون اكسيتيرا. سي ان تليفون اكستراوردينير. هاوليك هنا مكتوب بوكو في هذا البلاستيك اكس 3 برو. عندنا فيه ان بروسيسور سناب دراجون 860، سي لا دينيير جينيراسيون، 7 نانومتر اوكتا كور سي بي يو up to 2,96 جيجا هرتز. فيه ان ايكران IPS LCD de 120 Hz طول رافيشيسمون تاعو. لي ديمونسيون تاع ليكرون تاعو 6.67 بوس، دونك اون فول اتش دي. شغل هذا التليفون يعطيك لي ايماج اون فول اتش دي دوت ديسبلاي. وفيه حمايه تاع الزاج نتاعو هذا تاع لافون، فيه حمايه بالكورنينغ غوريلا غلاس 6. سي لا ديرنيير فيرسيون تاع لا بروتيكسيون كورنينغ غوريلا غلاس 6. دونك il est très bien protégé contre les rayures، ولو كان يطيح صعيب باش يتكسر. فيه تانيك l'UFS 3.1 lightning fast UFS 3.1 storage بون. دونك كيسكو سي واش معناتها هذه؟ معناتها لا لون هذه 3.1 ماشي كيما اغلبيه التليفون فيهم 2.1 ولا 2.0. دونك 3.1 هذه سي لا فيتاس دو ليكتور اي دونجسترمون دي دوني على لا ميموار انتيريور تاعو. il est très rapide. دونك تروماكو من التليفون il est très rapide كي يفتح لي زابليكاسيون ويغلقهم وكي تلعب به لي جو اكسيتيرا. دونك سي تري امبورطون هاد الخاصيه. فيه دوبل اوبارلور، فيه اوبارلور من الفوق منها عندك اوبارلور و عندنا من التحت. دونك دوبل اوبارلور. دونك سي ان اوبارلور ستيريو يخرج لك الصون من الفوق ويخرج لك الصون من تحت. دونك لوسكون جو دي جو ولا تشوف دي فيديو سو يوتيوب ولا دي فيديو كاريمون، لو صون فيه لي اكستراوردينير. سي ان صون ستيريو، الصون يخرج من الفوق ومن تحت. فيه NFC enable. دونك فيه اون باتري اكستراوردينير دو 5160 ملي امبير. دونك سي اون باتري اللي تشد لك عندها اون اوتونومي كبيره، تشد لك او دولا دو 24 اور، تشد لك جوسكا 48 اور. كي تستعملو نورمال صادير يوتيليزاسيون نورمال ماشي تري بوسي، يشد لك 48 اور فاسيلمون. الا استعملتو تري بوسي يشد لك فوق 24 اور. دونك فريمون سي اون باتري à grande capacité 5160 ملي en plus avec le fast charging تاع الشارجور نتاعها de 33 وات. فريمون ميم با ساعه يتشارج لك 100%. هاوليك ندوروه منا تشوفوا كيفاش عامل. هذه سي لا كولور برونز نعيطوا لها. دونك لا كولور برونز انا دابا لي شويه شغل سي روز بور ننسى على الحال. يا توت كولور. بون نحيو البلاستيك نشوفوه on va le découvrir ensemble. Voilà le moment tant attendu. وين نحاول البلاستيك هذاك تاع التليفون. فوالا on a enlevé le plastique. شوفوا ليكرون تاعو شعل هايل، الله يبارك. تليفون كبير شباب، ايكرون IPS LCD، فيه بروتيكسيون IPC كونتر تاع كونتر لي زيكلابوسمون بالماء اكسيتيرا. دونك محمي، في حمايه مليحه كونتر الماء. شوفوا كومون يلي بريون هنا في لي كوتي. ها منا عندك لونطري، هنا عندنا لونطري تاع لا بوس سوا نقدروا نديرو دو بوس تيليفونيك كارت سيم اون كارت ميموار. فوالا
دونك فوالا اون برون المسمار ديالو هذاك اللي باش نجبدو لا فونت هذيك وين ندخلو هنا في لا بتيت اوفرتور، هنا في هاد لا بتيت اوفرتور ندخلو المسمار هذا باش نجبدو لومبلاسمون تاع لا كارتي. هاليك تخرج شويه اي اون تير فير سوا، فوالا اون تير فوالا. دونك عندك سوا تقدر دير بهذا التليفون اون كارت ميكرو سيم هنايا اي اون كارت اس دي، اون كارت ميموار لهنايا، يعني تقدر دير اون كارت اس دي اللي تروح حتى ل 1 تيرا، سوا دير دو كارت سيم ميكرو سيم. دونك عندك شو سوا دير دو كارت ميكرو سيم، سوا اون كارت سيم افيك ميكرو سيم افيك اون كارت ميموار اون كارت اس دي. فوالا دونك هايليك خرجناها منا بالمسمار هذاك اون لا ريمي ان انتيريور هايليك. دونك شوفوا شحال كومبيان إلي بو، إلي بريون، شوفوا كومون إلي بريون. دونك منا عندنا لونطري تاع اليو اس بي تايب سي تاع الشارجور هنايا، عندنا اون بريز جاك، وعندنا هنا لو او بارلور تاع الصون. اي دو سو كوتي تشوفوا كومبيان سي بريون. عندنا هنا لو ديتيكتور هناك تاع لومبرانت ديجيتال هنايا، وهنا سي تاني باور اون اوف هنايا باش تطفيو تاع التليفون. دونك إلي تري حطوه فريمون في بلاصه تجي سوا جوا افيك لو بوس هنايا بور الومي اي éteindre لو تليفون هنايا لومبرانت ديجيتال. اي لو بوطون تاع الفوليوم هنايا هاوليك اون هنا بلوس اي موا، نزيدو الفوليوم من الفوق ونقصو الفوليوم من تحت. من الفوق لا ميم شوز، عندنا ان بارلور من الفوق باش يخرج لك الصون تانيك من الفوق، وان ايزولور اون اوت سورتي باش تيزولي البروي. دونك هاوليك اون لو روتور نشوفو دو سو كوتي. هاوليك حنا اون اونليف هاد ليتيكات هنا، نعمل هاد ليتيكات هادي لا لوطوكولون هذا فوالا. شوفوا كومبيان إلي بريون اكسترا اوردينير لا فورم تاعو. شوفوا افيك بوكو اكري اون غرون هنايا، شوفوا بوكو اكري اون غرون. اي لوسكون لو بوش راك تشوفوا لارك اون سيال كولور فير بلو روج جون يبان عليه، اون لو فوا فريمون سي. هنا سي لي بور هنا راه ليس، التوشي تاعو لي اكسترا اوردينير، il ne se salit pas beaucoup، ما يخليش بزاف لي تراس تاع لي دوا. شوف راني نتوشيه يا با دو تراس تاع لي دوا. وهنايا عندنا لي فامو لي كاميرا هنا تاع لاريير تاع التليفون. لا كاميرا برينسيبال افيك 48 ميجا بيكسل. دونك عنده كاميرا برينسيبال 48 ميجا بيكسل، عنده واحده اخرى 8 ميجا بيكسل، اي لي دو زوتر فيهم 2 ميجا بيكسل. في دونك 4 كابتور. دونك هاوليك نقرا لكم بتيت هنا الاخر عليه. دونك لو Xiaomi le Xiaomi Poco X3 Pro est équipé d'un SoC Qualcomm Snapdragon 860 couplé à 6 Go ou 8 Go de RAM. انا dans le cas هذا تاعنا هذا سي لا فيرسيون تاع 8 Go de RAM et jusqu'à 256 Go de stockage. كاين اللي فيهم 128، كاين اللي فيهم 256، هذا فيه 256 Go de RAM et de stockage non extensible. Il possède un écran IPS LCD avec un taux de rafraîchissement à 120 Hz. في 4 capteurs photo se trouvant à l'arrière. Le principal à 48 mégapixels اللي راه هنايا في الوسط، 48 mégapixels. Un ultra grand angle à 8 mégapixels et 2 capteurs secondaires à 8 mégapixels. Donc et la caméra هذه تاعو هنا راك تشوفوا sous forme de petit trou هنايا في l'écran صغير هنا في او. هذيك فيها 20 ميجا بيكسل تاع السيلفي، دونك فيها 20 ميجا بيكسل سي اكسترا اوردينير. دونك هنا كيسكو فا فير اون فا لالومي رابيدمون قدامكم نشعلوه. هاوليك لو سيكل بوكو راح يشعل، راح تجوزنا ان ايطاب تاع كونفيغوراسيون رابيد، راح ندوزو عليها رابيد ونشوفوه كيشعل رابيدمون. دونك il est en train de s'allumer. هاوليك المسمار ديالو اللي تفتح به لافونت هذيك اللي تجبد بها
وين تحط لي كارت سيم، سوا دير دو كارت سيم معناتها بيس تليفونيك، سوا دير اون كارت سيم اون كارت ميموار. كارت ميموار هذيك تقدر دير جوسكا 1 تيرا. دوك هاوليك ام يو اي 12 اللي فيه ام اي يو اي 12 اللي فيه. دونك اللي طري سيستم ديكسبلوطاسيون هذا هايل اندرويد 12. دونك هنا في الديبي يقول لك خير اللغه، اختار اللغه. انا جو شوازي الفرنسي، نحطها فرنسي. دونك ونروح سويفون. لو بيي بون هنا رانا في لاجيري، نديروه سويفون راه سوا جوست شوازير ان كلافي جي بورد ولا كلافي براي تولك باك، خلوه في الجي بورد هذاك. كونديسيون جينيرال ديوتيليزاسيون، هنا تقرا لي كونديسيون هادوما كامل. tu coches هنايا j'ai lu et accepté l'accord utilisateur et politique de confidentialité. On clique sur suivant. Vérification de votre carte SIM. Donc insérer une carte SIM. Pour l'instant je ne vais pas insérer une carte SIM. Je clique sur suivant. Les wifi اللي ديتهم هنا مازال ما نستالي الويفي، نكليكي sur suivant. دير ignorer. يقول لك utiliser ma position هنايا service Google autoriser la recherche envoyer données utilisation diagnostic etc. هنا نحي هذه maintenant autoriser les applications et les services à rechercher des réseaux wifi et les applications à tout moment. utiliser ma position هذه تاع الاخر ma position نحيها. voilà accepter. وهنا لحقنا لي طاب تاع لومبرانت، يقول لك امبرانت ديجيتال. هنا نديرو له لومبرانت، يقول لك دخل لي شيما. هنا فا اونطري ان شيما سي كومبري. بون شيما ما نوري لكمش، الشيما اللي راح نديرو اللي فيها شيما خلاص. ابري لو شيما يقول لك هنا اجوتي فوت امبرانت ديجيتال. دونك سو لو بوطون هذا لاتيرال هنايا تاع لومبرانت ديجيتال تكليكو بليزيور فوا دافيلي. هاوليك اون كليك بليزيور فوا دافيلي، وهو شوفوا هنا البلو بدا غير يزيد في الشيما هذايا حتى يحكم كومبليتمون، يولي كاع كومبليتمون بلو. معناتها فوزوري تيرميني لو شيما تاع لومبرانت ديجيتال تاعك. فوالا اجوتي افيك سوكسي، لومبرانت ديجيتال a été ajoutée avec succès. هنا نديرو تيرميني. paramètres supplémentaires localisation des applications d'accident نحيها هذه تاع localisation. envoyer automatiquement les données de diagnostic نحيها. mise à jour automatique du système خليها. publicité personnalisée خليها. programme d'expérience utilisateur خليها. روح suivant. configuration terminée. voilà on clique هنا sur suivant. chargement des applications, il va nous charger les applications تاعنا. كنطفي ونشعل هنا الضوء فوق. configuration terminée. donc il est en train de charger les applications. voilà c'est bon راهو يشعل. هاوليك le fameux Poco X3 Pro 8 Go de RAM et 256 Go de ROM. شوفوا فريمون طري شباب الحواف نتاعو صغار. ليكرون هذاك ياخذ كاع الاخر 6.67 بوس اكسترا اوردينير. فيه واحد الخفه تاع البروسيسور تاعو كواكم سناب دراجون 860 اكسترا اوردينير، خفيف بزاف هايل اكسترا اوردينير. كنا نفتحوا لاباري فوتو تاعو وراه لاباري فوتو ديالو. je pense que c'est celui-là. appareil photo localisation refuser la localisation, ما تلوكاليزيش. sélection la fonction pour l'obturateur, appuyez pour enregistrer la vidéo, appuyez et maintenez pour prendre une photo. ok هاي ليك. دونك هاوليك هنا عندك بليزيور خصوصيات. تقدر عندك باش دير دي فيديو ولا فوتو دو نوي، عندك 48 ميجا بيكسل، عندك فيديو كورت، عندك بانوراما، عندك دوكيمون، عندك الفلوج، عندك رالونتي، عندك لاكسيليري، عندك اكسبوزيسيون لونغ، اكسبوزيسيون لونغ، عندنا ديوال فيديو، عندنا الكلوناج اكسيتيرا. دونك باغ اكزومبل ديوال فيديو واش يوري لك من الفوق، راك تشوفوا هنا لامان تاعي، ويوري لك من تحت، هاي لامان تاعي من تحت. دونك اون ميم طون تشوف لي دو كوتي دو لا كاميرا، سي اكسترا اوردينير. ديوال فيديو. واش عندنا تانيك؟ كي نعاودو نديرو البليس هنا عندك الكلون هنا تقدر تاخد دي فوتو تكلوني لا ميم بيرسون تحكمها بلا ميم فوتو بالميم كادر.
3 فوتو وتخرج لا فوا لا ميم فوتو، تخرج انت لا بيرسون اللي هذيك اللي تحك معاه 3 فوا في لا ميم فوتو، تكلونيها ولا دير الكلوناج فيديو ولا الي سور ايماج. بون فريمون اكستراوردينير. واش نحكي لكم، جو فو كونسي فورتمون لو تليفون هذا اللي هو البوكو اكس 3 برو. شوفوا شباب، الي ليجي، فيه 213 غرام على حال، فيه 9.4 ليبيسور نتاعو، ماشي ميني با ترو ايبي، و 213 غرام البوا ديالو. دونك سي ان تليفون اكستراوردينير هايل، ننصحكم به. جو لو كونساي، il est très rapide, très léger, très puissant، وفيه باتري انورم 5160 ملي امبير اللي تحكم فريمون بوندون 2 جور فاسيلمون. باش تعاود تشارجيه في لا شارج رابيد، في نص ساعه تشارجي لك 60%، وفي ساعه تشارجي لك التليفون كومبلي. دونك فريمون سي حاجه عظيمه. التليفون هذا شباب بزاف، هاوليك جو فو لو كونساي فيفمون. دونك هاوليك التليفون تاعنا بوكو اكس 3 برو، écran IPS LCD، fait 2400 x 1080 pixels, 8 Go de RAM et 256 Go de ROM. ولا أروع هذا الهاتف، ولا أروع. دونك الهاتف هذا فيه بروتيكسيون تاع الزاج نتاعو كورنينغ غوريلا غلاس 6. Caméra principale 48 mégapixels, caméra ultra wide 8 mégapixels, deux caméras هذوك زيادة à 2 mégapixels. caméra frontale هاي اللي تشوف سو فون دو ترو هنايا فيها 20 ميجابيكسل. فريمون سي ان تليفون اكستراوردينير. ها اونطري تاع الشارجور هنا يو اس بي تايب سي، عندنا بريز جاك هاديك بور لي زيكوتور، دو اوبالور من الفوق ومن التحت افيك ان ايزولاتور تاع لي بروي، وفيه التحكم عن بعد بال لي زاباري الكتروميناجي. خفة تاعو لي اكستراوردينير، طو دو ريبونس نتاعو اكستراوردينير. avec écrit هنا بوكو وما ننساوش بلي فيه ان ستابيليزاتور ديماج الكترونيك، فيه فلاش اريير ليد، فيه ديفينيسيون تاع لونجسترومون ديالو، ديفينيسيون دونجسترومون تاعو en 4K 30 IPS، taille de photosite 1,6 micromètres. L'ouverture تاع l'objectif تاع l'appareil photo تاعو c'est 1,79. l'ouverture secondaire objectif تاع c'est 2,2 et capteur photo تاع l'avant frontal fait 20 mégapixels. يقبل les cartes SIM تاع nano SIM، donc compatible double SIM oui، compatible des 4G oui، 5G لا. فيرسيون تاع اليو اس بي تاعو سي 2.0، الان اف سي فيه، فيرسيون تاع بلوتوث سي 5.0، بريز جاك فيه تيب دو كونيكتور تاعو بور لا شارج يو اس بي تايب سي
GPS فيه, capteur d'empreinte digitale فيه sur le côté, accéléromètre et boussole électronique فيه, gyroscope فيه, infrarouge ما كاش, capteur de lumière ambiante فيه. Donc le poids تاعو c'est 215 grammes. Le poids ديالو c'est 215 grammes et l'épaisseur تاعو 9,4 mm. Largeur تاعو 76,8 mm et la hauteur تاعو 165,3 mm. La hauteur ديالو 165,3 mm. La largeur ديالو elle fait 76,8 mm. Donc la couleur c'est la couleur bronze. فيه système d'exploitation ديالو c'est l'Android, version système d'exploitation c'est l'Android 11, interface Android MUI 12. fitness تاع الجرافور تاع البروسيسور نتاعو اللي هو سنا كوالكوم ادرينو 640. دونك البروسيسور تاعو الجي بي يو تاعو كوالكوم ادرينو 640. فريكونس دي بروسيسور 2,96 GHz. C'est un CPU octa-core avec une fitness de gravure 7 nanomètres. Et le processeur diallo, fabricant des processeurs c'est Qualcomm, GPU Qualcomm Adreno 640, processeur Snapdragon 860. l'OTG فيه. دونك اذا عجبتكم لا فيديو هذه تاع الانبوكسينغ هذا تاع البوكو اكس 3 برو، ديروا لنا دي جيم، خلونا دي لايك، بارطاجيو لا فيديو باش الناس تشوف ديكوفري هذا التليفون شحال هايل ومنا، و ليسي دي كومونتير، وماذا بكم اللي ماشي ابوني يابوني في القناه نتاعنا كويزين انيا امير. دونك انا هنا ابارامون الساعه ما راهيش مريقليه فيه، جو دوا نريقلي له الساعه. دونك الله يبارك ما شاء الله، هاتف رائع ولا اروع، ننصحكم به تري تري فورتمون. Allez, je vous dis القناة كويزين انيا امير، vous dis bon visionnage ان شاء الله عجبتكم هاد لا فيديو، et à une prochaine vidéo ان شاء الله. à la prochaine, ciao.